هو قال شيء هذا. قال اي، bien sûr. إن شاء الله، j'espère qu'il a pris du plaisir en regardant ce match. إن شاء الله كان تمتع اليوم في الكورة. فهو إنسان الحقيقة، لا لا، ما كانش ضغط. احنا ما بصراحة الضغط هو موجود، لكن أول شيء المتعة. احنا علاش كان نعملوا نتائج؟ لأنه الأولاد نحبوا نلعبوا كورة، نمتعوا جماهيرنا. العب كورة، الانتصار غادي يجي. نلعبوا نمتعوا الناس في حقهم، الجماهير عندها الحق علينا. كي تجي تتفرج في مباراة دافعة فلوس وتضحيات باش تتمتع بالكرة، ليس فقط 3 نقاط. فاحنا هذا هو فكرنا وفكر الانسجام في الافكار بيني وبين اللاعبين، نحاولوا نلعبوا كرة. صحيح اليوم كانت عندنا شوية صعوبات في خصوصا الشوط الاول من ناحية جمالية اللعب، لانه الفريق الفتح كان يعني دارسنا وسكر كل منافذ اللعب. كانت عندنا يعني بعض الصعوبات، لكن هذا عادي، ربما تجي الاهداف، يعني خلينا نحلوا شوية الفريق المنافس ولقينا اللعب ديالنا كما تقول. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس. شكرا.